السلام عليكم. اليوم نوري لكم الطريق الخفيفة اللي ما فيهاش circulation بالجمعة كي تكون رايح للبحر، الطريق الاجتنابي تاع la corniche اللي يطلع لسانتا كروز. هنايا رانا في سيد الهواري. سيد الهواري هادي هنايا l'OPG، نديرو rond-point هنا. هاد الطريق على la droite اللي تهودك la corniche normal راهي plein، راهي circulation، على كرعيك ما تسلكش. ندخلو هنا سيد الهواري، نطلعو ندو طريق تاع سانتا كروز. هنا على يدك اليسرى راه كاين ال septième. نخفو الفيديو شوية باش ما يديناش الوقت بزاف. هنا طلع مع طريق تاع سانتا كروز normal، الناس قاع تعرفها. هذا اللي en face ليك سبيطار تاع بوداس، وحداه لاصقه الكنيسه، كاين اللي تاك dispensaire هنا تاع سيد الهواري. عاود هذيك البيضاء المخاط كانت كنيسة بكري. هنا على يدك اليمنى كاين collège من وقت الاستعمار تاع مبني بالحديد، قليل اللي يعرفه. هادي باب الحمراء، الناس قاع تعرف هاد الطريق. سمعت واحد دار فيديو في هذا الطريق وقال لهم ما تحلبوش الناس، ما تحلبوش الناس. ما فهمتش انا، الطريق مخليها لك بوك. الجزائر قاع تاع الجزائريين، وبالك كاين ولاد وهران وما يعرفوهاش. نتمنى بهذا الفيديو زعما الناس تعرف كاع هاد الطريق، parce que دروك رانا بالجمعة ومور الجمعة، رانا la date رانا le 8 اوت 2024. عمرك la circulation راهي vraiment راهي 3 تاع العشية. هنا لحقنا terrain باستير، معروف ب les planteurs. هنا طلع على يدك اليمنى، parce que كي تروح direct تدخل les planteurs، طلع على يدك اليمنى كي شغل رايح سانتا كروز. هنا على يدك اليسرى كاين téléphérique. نزيدو نخفو الفيديو شوية باش ما يديناش الوقت بزاف. وطريق شابه، هو نقي. كنت هود تحت مشيت la corniche، دير فايت ساعة وما توصلش، كرايك بال moto وما تسلكش. وطريق فيها la sécurité، فيها الامن، فيها barrage تاع les gendarmes. زعما الانسان اللي يكون طالع en famille ولا ما يعرفش ولا زعما ما يخافش، زعما ما فيها والو. déjà هنايا لقينا barrage حنا normal. هناك شو رانا طالعين سانتا كروز. شوالا الطريق شوية ضيقه، الواحد كيسوق يسوق بالعقل وصاي. مع انسان اللي يكون هنا étranger حواس وكاع، فيها مناظر شابه، زعما يتمتع خير من الطريق تاع la corniche تحتانية، surtout بالجمعة ومور الجمعة وفي اوت. زعما vraiment ما تسلكش منها، ما تسلكش، ما تسلكش. راك تشوفوا هنا الطريق ضيقه، الواحد يسوق غير بالعقل. هنا تحت راهي كاينه المرسى، تحت على يدك اليمنى كاين المرسى la base. الناس هنا كاين اللي راه طالع على البحر، كاين اللي رايح la majorité كاع تاعهم، الاغلبية كاع طالعين سانتا كروز باش يشوفوا. كاين 16، كاين 29، 28. مرحبا بهم كاع، الناس راهي مليحة، ça fait plaisir هكا الناس تجي تشوفوا وهران ويحوسوا. تما الانسان اللي مول restaurant يخدم، ولا الطاكسي يخدم، ولا اللي يبيع القش يخدم، الناس قاع تخدم على روحها. déjà هنا في التهويده لقينا واحد داك مول l'auto البيضاء 06، لقيناه غلط في الطريق parce que يتبع الواطه. هو normalement هنايا على يدك اليمنى، على يدك اليسرى كي تجي طالع طلع سانتا كروز. هنا ما طلعش سانتا كروز، هنا هود على يدك اليمنى، هنا نهود على يدك اليسرى كاين سانتا كروز، على يدك اليمنى كاين البحر. هو غلط هنايا، انا حسيت به باللي غلط parce que شتا تقل بزاف. هذا مولا symbole دوبلاه، حبست له انا قلت له باينة باللي غلط، قال لي واه عاود. قلت له دور وروح لسانتا كروز، قال لي انا سانتا كروز، قلت له روح سانتا كروز. قلت له غير هنا كاينه بلاصيطه صغيرة، راني حبست لها انا هنايا، قلت له كاين بلاصيطه صغيرة دور فيها وعاودوا لي. هو كي شاف الناس هودو تبعهم. راك تشوف زعما فيها منظر شباب، انسان اللي يحوس و même الهوا تاعها نقي. شغل كيما قلت لك الطريق ضيقه بزاف، الواحد يسوق غير بالعقل، راه يحوس راح يبحر باش ما يوليش في صوالح وقت اخرين. غير الغابة وما كاش circulation. كي تجي فايت منا، كي نقول لك بالجمعة ما تامنش بلي بالجمعة ومور الجمعة قيس 3 ولا 3:30 هكا كانت الساعة، زعما vraiment la corniche تحت راهي كحلة، ما تقدش تفوت على كرايك بال moto، ما تقدش تفوت، تحارب بال l'auto، راك تدي لك وقت. هادي هنا غادي ندخلو سانك لوتيل تبع المرسى هنايا، هادي تبع المرسى. هادي la base militaire تاع المرسى. والطريق زعما السلطات نحييهم parce que الطريق كانت vraiment خاسرة وسقدوها لنا قبل الصيف، زعما مشكورين الحمد لله، parce que كانت محفرة بزاف وفيها التراب وفيها تما. دروك راهي شابة بزاف، راهي مليحة. كانت ما تقدرش تفوت منها، ما تقدرش. هادي سانك لوتيل. Bon هنايا في ال virage هذا كي ندورو غادي تلقاك طريق tout droit نيشان، هذيك طريق tout droit تخرجك تانيك في المرسى، تخرجك في la circulation وين ما راح مول الداسيا مول لوغان هذيك. حنا نعاودو ندورو على اليسرى، نفوتو من جهة الجامع ونروحو نيشان باش نخرجو في الطريق الاجتنابي تاع la corniche. هنايا غادي نفوتو في ال pont، هادوك اللي داروه جديد، بناوه جديد فال rond-point تاع قبل الدخلة تاع المرسى. كاين طريق تديك للمرسى وطريق تطلعك الفوق من جهة السوبريور، تسمى حنا كشغل غادي نفوتو فوقها ومن بعد نخرجو فيها. راك تشوف ايفيتينا هنا يكون هودنا direct على هذا هو ال pont، هذيك الطريق الفوقانيه هي السوبريور. كون فتنا على la corniche normale على la Pêcherie ومونتاك ورانا مازال حاصلين، ما تقدرش تقطع هاد المسافة في هاد الوقت. هنايا عندك في هاد ال virage دخله على يدك اليسرى ما بايناش بزاف، هي اللي تدخلك في l'autoroute الفوقانيه. هنايا كون ما تكونش تعرفها وتروح نيشان تفوت ما تنتبه لهاش. Normalement الطريق هذه اللي غادي نخرجوا فيها الفوق، normalement معروفة يعرفوها كاع الناس، هذه اللي تربط ما بين الدخلة تاع المرسى من جهة مونطا وتديك وين ال rond-point تاع اللي تطلع الكوكا واللي تروح la corniche. راك تشوف زعما كي نقول لك بالجمعة ما تامنش، هذه vraiment بالجمعة le 8 اوت 2024، زعما vraiment كنت تفوت على la corniche دير ساعة 45 دقيقة 50 دقيقة، درنا même pas 25 minutes كنا في la plage. رحنا للبلاج الاول، رحنا la Madrague. Bon la Madrague فيها الحرمة، فيها انسان هو ولاده، زعما كيعوموا فيها، زعما فيها غير الشاشرة ما فيهاش نساء. زعما الانسان اللي يبغي يروح هو ولاده شاشرة صغار ولا نصحه بها. هذه supérieure فوق تاع العيون، دروك العيون راهي تحت، هذه كاع معروفة كاع الناس تعرفها. تخرجك هذه، تخرجك في الطريق تاع في الدخلة تاع في ال pont تاع العيون، تخرج من ال pont تاع العيون وعاود تعاود تدي طريق تاع la corniche عادي. شو على طريق تاع la corniche من العيون وروح تما فارغة، ما فيهاش circulation. يامات ونعاود ندير لكم ان شاء الله بربي الفيديو تاع ال retour، parce que ال retour الدخلة شوية compliquée باش تفوت، باش ت éviter ديك ال circulation تاع المرسى وت éviter ال circulation تاع مونطا. هنايا tout droit تروح للعيون، تدخل للعيون. لا، حنا ندو طريق تاع الاندلس، كورالاز، بومو. صاي، هنايا رانا في la corniche عادي، هادي la corniche عادي رانا فيها. قلت لك باش ندير لكم la vidéo تاع ال retour باش ت éviter la circulation تاع الدخلة تاع العيون، تاع الخرجه تاع العيون عند الدوفان وتاع les escargots، وت éviter circulation تاع المرسى ولا circulation تاع مونطا كي تجي داخل الوهران تاع la pêcherie. زعما vraiment غادي تدعي دعوة الخير. يا ان شاء الله وندير لكم la vidéo تاع ال retour باش الواحد كي يجي مولي ويعرف بلي كاين circulation بالجمعه، surtout بالجمعه، بالسبت، الناس كاع مريحه، يبغوا يروحوا البحر، الناس كاع تبغي défouler هكا، يخرجوا كاع. Circulation، vraiment circulation كبيره. Bon، ça y est، منا normalement غادي يبداو les plages منا على يدك اليمنى، كاين la Madrague ومن بعد كورالاز ومن بعد بومو ومن بعد عندك حتى les Andalouses، ولا تبغي تروح تفوت les Andalouses من هتاك تبغي تروح الكابلو ولا. ايوا، وبالتوفيق ان شاء الله وشكرا.